بمرة كان سيدنا المسيح وأتباعه رايحين من منطقة اليهودية لمنطقة اسمها الجليل، وعشان الواحد يوصل للجليل كان لازم يمروا في منطقة اسمها السامرة. بس اليهود كانوا يعتبروا إنه أهل السامرة نجسين ومش يهود أصليين، عشان هيك كانوا يروحوا من طريق تانية حتى ما يدخلوا على السامرة. بس سيدنا المسيح عمل عكسهم وأخذ هذا الطريق عمدا، ولما تعب قعد على حفة بير عشان يرتاح، وكان الوقت نص نهار. فأجت مرأة سامرية للبير عشان تعبي مي، وقالها سيدنا المسيح: يا مرأة أعطيني أشرب. المرأة طلعت عليه وقالت: كيف بتطلب مني أعطيك تشرب وإنت يهودي وأنا سامرية؟ جاوبها سيدنا المسيح: لو كنت بتعرفي عطية الله ومين يلي عم بطلب منك، كنت طلبتي مني إني أعطيك المي الحي. قالت المرأة: يا سيد، أنت ما عندك دلو والبير عميق، من وين جبت هذا المي الحي؟ هل أنت أعظم من أبونا يعقوب يلي منه ورثنا هذا البير؟ قالها سيدنا المسيح: كل واحد بيشرب من هذه المي راح يعطش مرة تانية، ولكن يلي بيشرب من المي يلي بعطيها أنا ما بيعطش للأبد، لأنه هذه المي راح تصير ينبوع يفيض في داخله وبيعطيه حياة الخلود. قالت له: يا سيد، أعطيني من هذا المي عشان ما أعطش مرة تانية وما أحتاج أرجع لهذا البير أعبي مي مرة تانية. قالها المسيح: بالأول روحي نادي زوجك وارجعي. قالت المرأة: أنا ما عندي زوج. قالها: أنت قلتي الحقيقة لما قلتي إنه ما عندك زوج، لأنه كان عندك 5 أزواج ويلي عايشة معه هلأ مش زوجك. قالت المرأة: يا سيدي، أنا شايفة إنه أنت نبي. جدودنا عبدوا الله على هذا الجبل، بس أنتوا اليهود بتقولوا إنه العبادة لازم تكون في القدس. قالها سيدنا عيسى: صدقيني يا امرأة، أجى الوقت يلي عبادة الله راح تكون لا على هذا الجبل ولا في القدس، لأن الله روح، عشان هيك يلي بيعبدوه بيعبدوه بالروح والحق. قالت المرأة: أنا بعرف إنه المسيح رح يجي، ووقت ما يجي هو رح يقول لنا كل شي. جاوبها: أنا هو يلي بيحكي معك. وفي هذا الوقت أجوا تلاميذ المسيح يلي كانوا في القرية يشتروا أكل، وتفاجئوا لما شافوه عم يحكي مع المرأة. أما المرأة تركت الجرة وراحت تركض للقرية عشان تخبر الناس، وحكت لهم: تعالوا شوفوا، شخص حكالي عن كل شي أنا عملته، هل ممكن يكون هو المسيح؟ أهل القرية أجوا وطلبوا من المسيح أنه يضل معهم لوقت أطول، وفي الوقت يلي ضل فيه معهم آمن كتير ناس فيه، وقالوا: هلأ عرفنا بالحق أنه هو منقذ العالم. شو يلي بنعرفه عن المرأة السامرية من هاي القصة؟ ليش تكلم معها سيدنا المسيح وشو كان قصده؟ المرأة السامرية كانت تحكي عن المي العادية، أما سيدنا المسيح استخدم تعبير مجازي للماء الحي. شو كان يقصد من هذا الشيء؟ شو اكتشفت المرأة السامرية عن الزلمة اللي كان بيحكي معها؟ وشو كان ردة فعلها لما عرفت مين بيكون؟ حسب ما قال سيدنا المسيح للمرأة السامرية، كيف بتكون العبادة الحقيقية؟